يا جماعة يا جماعة، المرض عم ينتشر، مرض العيشان عم ينتشر على التيك توك. كل العالم صايرة عيوشة، كل العالم صايرة عيوشة، ليش هيك؟ بس في مشكلة، أنا انصبت بالمرض. معش في، بدي أعمل تيك توك، بدي أعمل تيك توك، معش في. Me, I like how wasabi lick me up, I'm sweet and salty. Mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shake. هاي، كيفكم؟ اليوم جبنا لكم فيديو جديد. اليوم بدنا نحكي عن موضوع كتير مستفز وكتير ما بعرف شو عم بيحسوا العالم، وما بعرف شو عم بيصير بالكرة الأرضية. ما بعرف، لازم ننزل منها، لازم نروح على كوكب تاني، ما بعرف. اليوم بدنا نحكي عن تيك توك، اليوم بدنا نحكي عن الفيديوهات اللي عم تنعمل على التيك توك، شو عم بيصير. والله العظيم وين ما كان، وين ما بفلفش، بالانستغرام، على الفيسبوك، كله فيديوهات تيك توك. هذا قتل صديقه، وهذا اللي عم تقلد غنية، وهذا ما بعرف، ما بعرف شو عم بحسوا العالم. بس اذا انت كمان مثلي بحياتك منك عامل فيديو تيك توك، حط like وحط subscribe بس. بس قبل ما نبلش بالفيديو، اذا ما كنت عامل subscribe بتنزل هلا وبتعمل subscribe، واهم شيء بتنزل بتعمل لي follow على الانستغرام @مذبحجي، رح يكون اول رابط تحت بال description. بتنزل هلا وبتعمل لي follow، شو فهمت؟ okay، فهلا انا وياكم بدنا نشوف اول فيديو من هالفيديوهات، واللي هو فيديو مؤثر جدا، وفيديو يعني شو بدي اقول لكم، يعني nice. لقد اعطته مصاري. استني، برافو عليك. طب شو الفكرة من الموضوع وشو العبرة وانا شو استفدت هلا بس شفت هذا الفيديو؟ انتوا قولوا لي، حطوا تحت بال description. يعني شو عم بيصير والله العظيم؟ يعني شو يعني؟ هذا قال له لرفيقه تعال نصور فيديو، انت ماشي. هلا فيش 7000 تحليل للموضوع، انه يا هي حبيبته ماشي مع هداك وهو كشفها، وهو عم يعمل حاله شحات، او وقعت 500 اعطاها اياها. لا، ما بعرف، ما بعرف. عندكم هودي الفيديوهات هلا افخم منهم، هودي اللي بيجوا تحس فيلم هندي عم يعملوه بتيك توك. شوف لي هذا الفيديو بشرف. طولي بالك، طولي، شو صار يعني؟ مش عم بفهم من وين خلقت اصلا هي. يا خرا، شنو هذا؟ كمان نوع من الفيديوهات عم يعملوهم هيدي، انه انت ال best friend تبعولك بيكون حدك، وانت هو اللي بيساعدك. والله ما في اشرح كثير، هذا الفيديو بيفسر عن كل شيء عم بحكي يعني play. So tell me how's it feel? يا عم. Tell me how's it feel? Sitting up there, feeling so high, but you're far away. انه هي You know. انه هي الصديقة اللي جمعتهم مع بعض بعد ما هن كانوا عم يتقاتلوا. انا اللي بيقهرني بالموضوع انه كيف بيطلعوا بالفكرة، بس انه مثلا قاعد انا ورفيق، انه انتوا بتتقاتلوا، انا بيجي بدفشك من ورا وبتتصالح. عم هي ايه، فكرة كتير حلوة ونصورها تيك توك، يلا. لا، السلام عليكم. حبيبي محتاج لك. شو؟ شو يعني؟ يا حبيبي محتاج لك. شو يعني؟ لو حط عينك بعيني قول لي شو يعني؟ انت اللي ابو اشقر بالفيديو، شو يعني؟ مش عم بفهم. ما حبيبتك حدك يمكن او اختك، ما بعرف. كمان عنا اخواننا بمصر ولعانة عندهم التيك توك، ولعانة عندهم الفيديوهات، في مجموعة كتير انشهرت بهالقصص. مثلا عندكم هذا الفيديو. ماذا؟ أنت تطعنني؟ صديقه طلع سلاحه، عمل له باح وقتل وقرط double kick افخم من ابراهيموفيتش بس يعملها. بس مش عم بفهم يعني انه ولا سلاح بالموضوع، بس يعمل له هيك، يعني اذا قوصت حالي هيك رح موت انا يعني. اخ. واللي عم يتساءل منكم من هيدي الصورة اللي وراي، هيدا اني وصغير هيك مأكيتني. أريد البعض من الماء. كلا لا أستطيع. هاتي الماء إنه لنا. ماذا؟ ماذا فعلتم؟ ابعد عنها أيها الحقير، إنها تخصني. تفضلي. طب لا تريد بعض الماء؟ كلا كلا لا أريد، أنا بخير يا خرا. يعني مش عم بفهم، مش ثلاث شباب طوال وعريضين واللي بدكم اياه مش قادرين يجيبوا قنينة مي؟ يعني مش عم بفهم لحتى ياخذوها من هيدي قدام العالم كلها. مزبوط، مش عم يقدروا يشتروا قنينة مي ثلاث شباب، صعبة يعني. هيدي أول شيء، وقدام العالم بدهم يسرقوها منا لهي المخلوقة كمان، يعني قبلنا لهم اياها. بس يجي هذا بدفشة وحدة يرجعهم كلهم لورا ويعطيها قنينة المي وبطل بده يشرب. يعني هيدي يعني هون بتمسك القنبلة هيك. Okay. آخ لقد طعنتني يا صديقي، لكن معلش. نعم، آخ لقد طعنتني طعنة أخرى يا صديقي، لكن معلش أنت صديقي. آخ إنها الطعنة الأخيرة. وانا عملت معاك ايه يا اخي عشان تعمل معايا كده؟ وانا عملت ايه معاك حتى تعمل فيا كده؟ وحياة الله ليك، شوف حيلا غنية بتزبط على هاي الرقصة بالفيديو. ليك قنصتني الشوكولاتة اللي رصعت المطاطة. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark, baby. يا عطواني تصورني يا عطواني. I swear to night calling. كثير حلوة، كثير حلوة. يعني شو ما بتحط لها، يعني إذا بتحط لها طلع على البدر وطلع على الفجر والعصفور نو نو بتزبط عليها. هلا رح تقوم تشلح بعد هذا الفيديو. DJ ابو عبير ريماكس. كثير مبسوط بشعرات. احنا بنعرف انه نحن صغار وهبلان وبيطلع براسنا افكار غريبة عجيبة، ويعني نحن اولاد يعني بنعمل كثير قصص هبلة. بس الكبار، الكبار شو خصهم بالتيك توك؟ انت ككبير ليش بدك تعمل فيديو تيك توك؟ ليش؟ شوفوا لي. Състави всички целувки, с които мен ме наранява. Проклети شو شو وقف الفيديو، وقف الفيديو، وقف الفيديو. شو هذا؟ عم ينقر بمناخيره نص الفيديو وانت منزلتيه كمان. كفي طالعة مثل مرته للجوكر. عنده قدرة حفظ للأغاني بشكل مش طبيعي. ليكو. واعطيني ايديك اعطيني وبترجاك المسي. ايوه. انا شو بعشق لمساتك. شفتها بشارع الحمراء بايدها في قلم حمراء عم بتشيله من الجدال. يا مرة خدودك انا، يا مرة تيجيك انا، يا مرة خدودك انا، يو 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 يا مرة. يا ويلي كيف بتمشي كأنها ضابط شرطة. عملت في قد الكمشة غزلت وين الغلطة. كمشة كمشة. بدي اسأل قديش عمرك، بس بدي اسأل قديش وزنك بالاول. وريدك يا غالي يلي منور الليالي، وريدك حبيبي غيرك ولا يحلال. شوفوا لي هذين الكوبلين الجميلين. Şekerim benim oh oh o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Şekerim benim oh oh o nazını yerim. Hadi hadi gel gel. تركناهم لحالهم، بركي بحاجة لخصوصية أو شيء، يعني بتعرفوا انتو شو هاد؟ ماما شو هاد؟ خلينا نشوف انا وياكم هودي الاثنين بينين صبيان مهضومين حلوين. Söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez yalan yalan. طف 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 خلص، ما عادش بدي اشوف هيك اشكال. وعلى التيك توك كل واحد بنزل التيك توك هلا بمحيه وبخلصنا منه، okay؟ وما عادش تعمل فيديوهات تيك توك. بس لهون بتكون خلصت حلقتنا لليوم كالعادة. ما تنسوا ال like، ما تنسوا ال subscribe، ما تنسوا تكونوا فخامة.